السلام على الجميع. واش راكم حبيباتي؟ واش راهي الصحة؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. نتمنى لكم الصحة والهنا، وربي يفرج على كل مهموم يا رب العالمين، وربي يشفي كل مريض. وتحية خاصة لكم البنات وحدة وحدة، يعني راكم كامل في قلبي. نتمنى لكم دايما تكونوا متهنيين وزاهيين في الدنيا هذه، وربي يعطيكم ما تتمنوا على الشيء اللي تقولوه لي واللي يبغيني يعني من في الله. يعني كاين يعني بزاف بزاف بنات يعني هنايا والله ما نعرفهم من بصح quand même ودخلوا قلبو يصايو عادو كيما لي اهلي، كيما خواتاتي، كيما يعني ربي يبارك فيهم ان شاء الله، وعلى الكلام اللي يقولوه لي ربي يحفظهم كامل يا البنات. اليوم كما راكم تشوفوا في tapis، راح نحكي لكم على واحد المشكل يعني دائما يصرى ودائما نشوف، يعني enfin كي نروح ضيفه هكا نشوف المشكل تاع ال tapis اللي يروح هكا ما يحكمش بلاصة، و à chaque fois نوض enfin انا ولا toujours يعني كان هذا المشكل، يكونوا ال tapis هذاك تاعنا الزربيه تروح وتجي هكا، وكل مرة حنا نوضو ونعدلوها ونديرو. هو كاين astuce صغير دوكا تشوفوها البنات ما تقدروش تامنوا، وال tapis تاعكم ولا الزربيه n'importe quel، يعني تاع ال couloir تاع les descentes les tapis صغار هذوك، ما كان له تعودوا تفتشوا عليهم، تلقاوهم تحت السرير، تلقاوهم منا وهما يمشيو مع الولاد يكونوا يلعبوا ولا هما يدخلوا ما باليش وين. باش نيفيتيو هذا المشكل البنات، يعني بحاجة بسيطة جدا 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 ما يتحرك لكمش من البلاصة اللي درتوها فيها. واش نحتاجوا البنات؟ bien sûr عندنا le tapis تاعنا كما راكم تشوفوا. L'astuce الاولى البنات، يعني ما تتصوروهاش، يعني كما راكم تشوفوا ال pistolet هذا اني déjà ني سخنته، دوك تشوفوا الفكرة اللي راح نديروها، يعني واحد ما تجيه في بالو. وال coin تاعنا تاع ال tapis، n'importe quel tapis، قلنا اي زربيه بغينا نفيكسيوها وما تحركش، نديرو par exemple هنا quelques points كما راكم تشوفوا، نديرو 3 points في les quatre côtés، نخليوهم يشيحوا. شتو هاد les points هادو اللي درناهم تاع la colle، اكيد رايحين البنات ما تحركلكمش، ما يتحركلكم الزربيه تاعكم ولا n'importe quel tapis كيما قلت لكم في الدار تاع ال couloir ولا تاع les descentes-lits ولا بهادو، خليوها تشيح وتحطوها البنات، impossible تتحرك من بلاصتها. الفكرة الثانية bien sûr نخليوه يشيح ونحطوها عادي البنات فوق نحطوها في بلاصتها ما تتحركش بربي ان شاء الله. الفكرة الثانية البنات وش هي؟ انكم هذاك enfin scotch يكون double face او يتباع في les librairies، انا ما عنديش هنايا، تنحيو جهة تلصقوها في ال coin تاع ال tapis، ومن بعد كي تلصقوا ديروا هذا pour le fixer، يعني ما يزيدش يتنحى. par exemple كي نكونوا صباح نظفنا وسيقنا ونشفنا ودرنا امورنا كامل، نفيكسيو هذاك le tapis تاعنا بهذاك le scotch double face، نلصقوه في ال tapis، ومن بعد نحيو هذيك la deuxième face نحطوها في البلاصة اللي بغينا نعدلوها pour la fixer، ونخليوه ما يتحركش، impossible. Enfin كي مش impossible impossible، بصح كي نبغيو نحيو bien sûr نحيوه، هو ما يتحركش، c'est-à-dire ما يتحركش من بلاصتو. هذه هي الفكرة البنات. كما راكم تشوفوا دوكا نخليه يشيح، يتشيح مليح la colle. كما راكم تشوفوا نديرو كما قلت لكم quelques points منا، نديرو ثلاثة ثلاثة زوج يجي مليح، ولا ديرو des points كيما بغيتو البنات، l'essentiel ديروه في les côtés منا ما يتحركش le tapis تاعكم. نتمنى هذه الفكرة هذه البنات تعجبكم وديروها، و les tapis تاعكم تقعدوا نتوما رايحين ما يقلقوكمش jamais. ونقول لكم السلام عليكم ونهاركم سعيد مبروك باذن الرحمن يا رب العالمين. وكما قلت لكم دائما ربي يفرج على كل وحده فيكم يا رب، وان شاء الله تكون دعوه مستجابة، parce que راكم toujours نتوما في قلبي وربي اللي يعلم. تحية خاصة ونهاركم سعيد مبروك باذن الرحمن.